سلام، اجي نحضروا كيك رخامي مع صلصه خطيرة اقتصادية وكيجي الكيك هشيش بزاف. 3 ديال البيضات، كاس ديال السكر، فانيلا، قبيصه الملح. نطربو مزيان حتى كتذوب لينا داك السكر سنيده. نضيف كاس الا ربع ديال الزيت نباتيه، نعاود نخلط مزيان. نضيف كاس ديال الحليب مع واحد ياغورت طبيعي او لا ياغورت ديال الفانيلا، انا درت ياغورت مسوس. نعاود نخلط مزيان. نضيف 3 ديال الكيسان ديال الدقيق وجوج ديال الخمارات. بالنسبة للدقيق عبروا بالكاس باش عبرتوا السوائل، عبروا بهم الدقيق اي كاس عندكم. صافي كنخلط، كنقسم الخليط على جوج، الثاني كنزيد عليه 2 معالق كاكاو 2 معالق حليب، كنخلط. صافي كناخذ ال moule ديالي، كندير تبقى بيضة تبقى كحلة تبقى بيضة تبقى كحلة، ونسخن الفران عافية مهيله غير من التحت وندخلوها طيب دغيا كطيب، ندهبوها من الفوق. الصلصه غنحتاج 4 المعالق د الحليب، واحد 6 ديال الحبات ديال الشكلاط نديرهم فوق البوطه يطبخوا مزيان، نزيد عليهم واحد ياغورت ديال الشكلاط، نخلط مزيان، نتقب الكيك ديالي مزيان بواحد ال cordon وندير عليه الصلصه. بالصحة والراحة.